السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بألف خير. النهاردة فيديو جديد وروتين جديد. الروتين بتاعنا ده كان روتين يوم الجمعة، كله بقى نشاط وحيوية وبصوا طاقة ايجابية بصراحة. ان شاء الله الفيديو ده يشجعكم وهيخليكم دايما تحافظوا على نظافة البيت زي ما انتم شايفين. الفيديو هيبقى مشجع جدا جدا. اتمنى بس لو بتدخلوا قناتي لاول مرة اشتركوا عند كلمة اشتراك وفعلوا زر الجرس على الكل عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلكم اشعار بيه وتتفرجوا على الفيديو ان شاء الله. طبعا اهلا وسهلا بكل الناس الجديده اللي دخلت وانضمت عندي في القناه، والناس اللي دايما متابعاني وبتكتب لي كومنتات باستمرار. جزاكم الله خيرا، طبعا بتنوروني وتشرفوني. عاوزاكم في البدايه تصلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. حافظوا على اذكار الصباح واذكار المساء، وكمان اعملوا لكم ورد ولو صغير من القران الكريم عشان تطلعوا من اليوم مستفادين، مستفادين منه يعني. تمام. كده كده هو هيعدي يعني، فانت عشان تبقى تطلعي مستفاده واليوم يعدي عليكي بفايده، فاعمل لك ورد من الاذكار وورد من القران الكريم علشان ربنا يبارك لك في يومك كده. بصوا بقى، دخلنا بقى في البدايه الروتين اللي كان قبل ده اللي نزل معاكم يعني. كنت عامله ترويق او تنظيف عميق للركنه والانتريه ده بقى عشان نستقبل يعني المدارس وكده. فكنت كل حاجة الستاير شلتها وكنت غاسلة السجادة دي وكل حاجة كل حاجة ومسحنا وروقنا الدنيا كلها. فالمكان عندي نوعا ما نضيف، هو بس محتاج شوية يعني المخدات تتعدل، البيضات دي تتشد في مكانها كده يعني. فانا ما تعبتش فيه، فانا عملته في الاول. بعد كده ده روتين يوم الجمعه زي ما بقول لكم كده. دخلت بقى طبعا سوره الكهف شغاله كده كده على اذاعه القران الكريم بتشتغل يوم الجمعه. فاديت بقى كده يعني معطر بقى في المكان بعد طبعا ما كنست ونفضت كده على الخفيف. عملنا بقى الاكل علشان يعني كمان شويه الوقت بتاع يوم الجمعه ده بيبقى قصير اصلا. فقلت لهم هتاكلوا ايه؟ قالوا عايزين ناكل بط وكده. فخرجت من الفريزر بقى البطه دي تفك، وما كنتش مقرره في وقتها ان انا هعمل ايه يعني، ما كنتش عارفه اعمل ايه جنبها. انا نفسي اكل بقى محشي بصراحه يعني، بس عشان الحاجات مش موجوده فهفكر في حاجه تانية. تعالوا بقى اقول لكم على المنظف اللي انا جبته خلى الحمام بتاعي حاجه تحفه. الحمام ده اتعمل في اليوم اللي كان قبله علشان مش في نفس اليوم، بس انا شاركت معاكم ما جبتش كمان الخطوات، بس عشان اقول لكم على المنظف اللي انا جبته. وبصراحه بيطلع اي صفار عندك في المكان. مثلا لو حاجه عندك فيها عملت صدى ولا اي حاجه. بصوا بقى انا هجيب لكم عليه، اسمه فلاش مستر باور، وهو اسمه زي الفلاش كده، زي الحاجات بتاعت يعني ايه المنظفات بتاعت الحمام وكده. بتحطي بقى على اي مكان بين فواصل السيراميك، على اي مكان مثلا عندك لو الحنفيه عامله مثلا حاجه اللي هي الحاجات اللي بتبقى صفرة بقى والحاجات دي كلها، هينور لك المكان بجد. انا كنت فرحانه بيه وما زلت لحد دلوقتي. كان عندي الحيطه اللي جنب البانيو كده، دي طبعا مكان الشاور والكلام ده، فكانت ايه متغيره كده، مهما احاول ادعك فيها ما كانش بينضف. فبصراحه يعني عجبني جدا وحبيت اقول لكم عليه. وهو على فكره رخيص جدا، في حوالي مثلا يعني من 26 ل 30 جنيه هو يبقى سعره في الحاجات دي. فحلو جدا. بصوا هيخلي لكم اي حاجه صفرة كده هيخليها لكم تنور بصراحه. المهم طبعا كده احنا عندنا كل الاماكن كويسه. احنا طبعا مشطبين المطبخ وطلعنا الغدا وكل الاماكن كويسه، واوضه النوم واوضه الاطفال كمان كنت انا عاملاهم، فايه اديتهم كده يعني، عدلت كل حاجه الملايات والحاجات دي، وحطيت بقى فيهم معطر في المكان وتمام. اللي لسه عايز يتعمل عندي البلكونات، وهنعمل الغدا عشان لسه ما عملناهوش، وبعدين هنشطب المطبخ في الاخر. تعالوا بقى نشيل الفاكهة دي نحطها في مكانها. واحلى وقت تخزني فيه المانجا دلوقتي. بصوا الجوافة ما تتخزنش دلوقتي لان ده مش وقتها اصلا، هي لسه كمان شوية. هي بتبقى في الغالب اصلا بتبقى في الشتاء يعني، بتبقى هي مع الحاجات اللي هي بتبقى الموالح يعني، مثلا مع البرتقال اليوستفندي الليمون الحاجات دي. فهو ده مش وقت ان احنا نخزنه فيها، بس هي اصلا دلوقتي اصلا مش حلوة يعني، مش قد كده بصراحة. لكن الوقت ده اللي تخزني فيه بقى مانجا علشان طبعا رمضان او عشان بقى الشتاء او الكلام ده كله. وكمان برضو المانجا يعني سعرها حلو دلوقتي، وهي منتشرة بسم الله ما شاء الله. كمان شوية كده هتلاقوها شحت من السوق ومش موجودة. حطيت طبعا الحاجات دي في مكانها وهنعمل الغدا. عملت الغدا طبعا مش هشاركه معاكم عشان ايه، يعني كسلت ان انا اصور بصراحة. لكن عملت ملوخية
وعملت رز بالخلطة، وعملت البط ده محشي وسلطة ولسان عصفور. فهو ده كان الغداء بتاع يوم الجمعة. دخلت بقى على البلكونات، بما اني طبعا يعني انا مكسلة جدا، وانا عارفة ان هي المفروض ان عايزة تتنضف يعني بقالها فترة، بس مكسلة بصراحة. وزي ما انتوا شايفين كده فيها هوا دايما، والهوا ده بيجيب التراب بقى اللي بيبقى في الشارع وكده، فبصراحة يعني ايه، عايزة تتنضف باستمرار. وبما ان انا ما بدخلهاش غير في وقت النشير بس، ان انا بنشر الهدوم يعني، فبكستل عليها بقى ساعات كتير يعني. والله وعايزه اقول لكم يعني هي بتنضف باقل مجهود، يعني مجرد بس ما اكب فيها مثلا يعني شويه ميه كده صغيرين، بلاقيها بصراحه بتنور وبتبقى حاجه تحفه. المهم ان انا في الاول كنستها عشان كان فيها شويه تراب زي ما شفتوا كده، ومسحت السور بتاعها. وبعد كده بنجيب شويه ميه باي مسحوق عادي، مش هتقولك اي حاجه، بشويه كلور. المهم ان احنا نغير ريحه المكان يعني. انا بقى بمسحها دايما بالطريقه دي يعني. وفي الاخر خالص بعد ما طبعا ما بنمسحها يعني بالطريقه دي، بنكب ميه نظيفه ما فيهاش اي مسحوق ولا اي حاجه، عشان طبعا تنزل الرغاوي وما تخليش السيراميك عندك يجير يعني ويبقى لونه باهت ولا حاجه. عايزه اقول لك ان انت والله العظيم لو عملتي كده بس كل اسبوع مره، هتفرق معاكي جدا. هتخلي دايما المكان عندك نظيف، مفيش نمل في المكان، مفيش حشرات، مفيش اي حاجه. فالنظافة مش يعني هي محتاجة مجهود شوية، ان الواحد يعمل مثلا يبقى ايده باستمرار في المكان. لكن لو انت عملتها باستمرار مش هتبقي تعبانة زي ما انت متخيلة، لا هتبقى عادي يعني. كل فترة مثلا لما تعملي حاجة زي كده، يعني كل اسبوع او كل اسبوع ونص لما تعملي البلكونات عادي بقى، الا اذا كنت بتستخدميها كتير وبتدخلي وبتخرجي وبتقعدوا فيها، ففي الوقت ده بقى هتبقي محتاجة ان انت تعمليها كتير. عموما يعني الفيديو بتاعنا خلص. انا عايزه يعني في الاخر كده لو وصلت معايا للاخر، عايزاكي اهم حاجه تصلي على النبي. النهارده ده كان روتين يوم الجمعه. بس هو مش هينزل يوم الجمعه ان شاء الله، هينزل يوم السبت بقى اللي هو بكره باذن الله، ده بتسجل بالليل. فلما ينزل لك بقى عايزاكي تصلي على النبي كتير، كمان تدعي الام بالرحمه والمغفره، تدعي لاهل غزه وفلسطين وسوريا وكل المستضعفين في الارض، ربنا ينصرهم اللهم امين. ويعتبر الفيديو بتاعنا خلص، لحد ما اشوفوا فيديو تاني هتوحشيني، اوعي تنسى اللايك. سلام عليكم.